تحيه خاصه لمول الكاميرا عز الدين سليمان. تحيه خاصه للمتتبعين ديالنا في اي بلاصه كانوا، مرحبا بكم. بارطاجيو المعلومات، راه كاين فيديوهات قدام قبل من هادو فيهم معلومات قيمه جدا. كاين الريباراسيون، كاين النيطواياج، كاين بزاف ديال الامور. مرحبا بالجميع. اي واحد راه غيكون بطبيعه الحال عنده شي صديق ديالو او شي معرفه ديالو خاصه شي معلومه كنقولوها، راه ما كنبخلوش عليكم. الا كنتي باقي ما تشاركيش معنا، تشارك معنا في القناه ودعمنا وبارطاجي. الا احتاجيتي لاي حاجه نحن راهن الاشاره. كنتواجدوا في تماره بطبيعه الحال في السونتر فيل. كنديروا ليفريزون لجميع المدن المغربيه بطبيعه الحال. هذا مكان وترى ليا في راسك.